السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما. اللهم فقهنا في الدين، اللهم فقهنا في الدين، اللهم فقهنا في الدين. اللهم إني أسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. Surah An-Nur, ayat number 58. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم. ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم. ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم 3 مرات. ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم 3 مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد. تضعون من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد. ومن بعد صلاة العشاء. 3 عورات لكم. ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن. طوافون عليكم
بعضكم على بعض طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم والله عليم حكيم وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم كما استأذن الذين من قبلهم كذلك يبين الله لكم آياته والله عليم حكيم